بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bienvenue sur Francis Simple. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. إذا حلقة اليوم هي حلقة خاصة بالسلسلة الأولى من تمارين درس لا فوا أكتيف et لا فوا باسيف باللغة العربية، المبني للمعلوم والمبني للمجهول. إذا هذا هو التمرين الأول من السلسلة الأولى. ديروا بوز الفيديو وخدموا التمارين ومن بعد نديروا التصحيح. هذا التمرين الأول. الصفحة الأولى من التمرين الأول، الصفحة الثانية، التمرين الثاني، الصفحة الأولى من التمرين الثاني، الصفحة الثانية من التمرين الثاني، التمرين الثالث. كل صفحة ديروا بوز وخدموا التمارين ومن بعد نديروا التصحيح. الصفحة الأولى من التمرين الثالث، الصفحة الثانية من التمرين الثالث، التمرين الرابع، الصفحة الأولى من التمرين الرابع، الصفحة الثانية من التمرين الرابع، التمرين الخامس والأخير. الصفحة الأولى من التمرين الخامس، الصفحة الثانية من التمرين الخامس، واحد موفق للجميع. ديروا بوز الفيديو لأي صفحة بغيتو، خدموا التمارين ومن بعد نديروا التصحيح. خدموا واحد شوية ونديروا التصحيح. نمر إلى التصحيح، لا كوريكسيون. بيتي غابيل، ديروا واحد التذكير صغير. Il existe deux voies، la voie active et la voie passive. La voie active هي المبني للمعلوم، la voie passive المبني للمجهول. Pour les reconnaître, il faut dans une phrase à la voie active le sujet du verbe fait l'action. يعني باش نقدروا نعرفوهم les reconnaître dans une phrase à la voie active في جملة مبنية للمعلوم le sujet du verbe fait l'action. Le sujet هو اللي كيدير ديك l'action. Dans une phrase à la voix passive, le sujet du verbe subit l'action. في جملة مبنية للمجهول le sujet du verbe subit l'action. يعني le sujet كيستحمل ديك l'action، يعني كدار عليه، ماشي هو اللي كيدير l'action ولكن كدار عليه. Celui qui fait l'action sur le sujet apparaît dans le complément d'agent. إذا هذاك اللي كيدير ديك l'action على le sujet راه هو complément d'agent introduit par ou de. يعني كيكون introduit يعني مسبوق par أو لا de. هاد لي prépositions par أو لا de. إذا اللي كيدير l'action، إلا كان لو سوجي هو اللي كيدير l'action راه عندنا فوا أكتيف. إلا كان لو سوجي سيبي l'action يعني كيستحمل أو كدار عليه l'action عندنا فوا باسيف. إذا ندوزو لهاد الشيما تكون واضحة مزيان. Exemple. Sujet papa. Papa rapporte le dîner. Papa هو le sujet, rapporte le verbe le dîner هو CO des compléments d'objet direct. إذا عندنا papa rapporte، إذا papa هو اللي كيدير l'action. عندنا le sujet fait l'action. Alors on a ici la voix active. إلا كان le sujet fait l'action عندنا la voix active. L'exemple الثاني
Le dîner est rapporté par papa. Le dîner est rapporté. لو ديني عندنا واش هو اللي كيدير لاكسيون؟ لا، كيستحمل لاكسيون كدير عليه. اذا لو سوجي سيبي لاكسيون. اذا شكون اللي كيدير لاكسيون؟ هيا رابورتي. شكون اللي كيدير رابورتي؟ راه هو لو كومبليمون داجو بابا. بابا هو اللي كيدير هاد لاكسيون. اذا الا كان لو سوجي سيبي لاكسيون كيستحمل او كدير عليه لاكسيون، عندنا لا فوا باسيف. باش نديرو ترانسفورماسيون من لا فوا اكتيف لا فوا باسيف، لو سوجي كيرجع هو كومبليمون داجون، كومبليمون دوبجي ديريكت كيرجع هو لو سوجي. لو فيرب اكتيف، لو فيرب كنديرو لوكسيليير اتر في نفس لو طون اللي كان فيه لو فيرب اكتيف. انا كان في لو بريزون دو لانديكاتيف، لوكسيليير كنديروه بريزون دو لانديكاتيف بليس بارتيسيب باسي. مزيان كنظن واضحة. لو سيجي كيرجع كومبليمون داجون، كومبليمون دوبجي ديريكت كيرجع هو لو سيجي. لو فيرب كنديرو نفس لو طون ديال لوكسيلير، كنديرو في نفس لو طون ديال لو فيرب اكتيف بليس لو بارتيسيب باسي. كنظن واضح. اوكسيلير اتر بليس بارتيسيب باسي. Attention, seuls les verbes actifs contenant un COD peuvent être transformés en phrases passives. يعني فقط les phrases actives اللي فيهم complément d'objet direct، فقط les phrases اللي فيهم complément d'objet direct هما اللي يقدروا يتحولوا لا phrase passive. إلا ما كانش complément d'objet direct alors transformation impossible. يعني ضروري من complément d'objet direct. إلا كان indirect أو شي حاجة complément d'objet indirect أو لا ما كاينش كاع complément ما كدارش عليه كاع transformation. إذا ندوزو السؤال الأول أو التمرين الأول. distinguer les verbes au passif، يعني نفرقوا الأفعال المبنية للمجهول. par exemple les petits se sont levés tôt ce matin. الصغار استيقظوا في الصباح الباكر هذا الصباح. إذا le verbe principal فين هو se sont levés. إذا استيقظوا. شكون اللي استيقظ؟ les petits. les petits عندنا la fonction sujet. إذا le sujet fait l'action ou subit l'action. عندنا في هاد ليكزامبل لو سوجي في لاكسيون. راه الصغار هما اللي استيقظوا، يعني هما اللي كيديروا هاد لاكسيون. ملي كيكون عندنا لو سوجي في لاكسيون كتكون عندنا لا فراز على فوا اكتيف. اذا الا كانت لا فراز على فوا اكتيف كنديرو كرافوا بلو روج. ليكزامبل الثاني لي طاس دو كافي سون ابورتي بار لا سيرفوز. لي طاس دو كافي لا فونكسيون سوجي. لو فيرب برينسيبال apporter سون apporté. مزيان. إذا هاد لو فيرب apporter شكون اللي كيدير هاد apporter؟ هما لي طاس دو كافي؟ لا، لي طاس دو كافي سيبي لاكسيون. عندنا لي طاس دو كافي ماشي هما اللي كيديروا لاكسيون ولكن كدار عليهم، كيتحملوا النتيجة ديال ديك لاكسيون. إذا لي طاس دو كافي هما فناجين القهوة، هما الكيسان ديال القهوة. دوك الكيسان سون apporté أحضروا أو جلبوا باغ لا سيرفوز من طرف نادلة. لا سيرفوز النادلة هي ديك اللي كتخدم في القهوة في المقهى. النادلة هي اللي تعمل في المقهى. مزيان. اذا شكون اللي كيدير هاد لو فيرب ديال ابورتي؟ شكون اللي كيدير هاد لاكسيون ديال ابورتي؟ هي لا سيرفوز. لا سيرفوز هي اللي كتجيب القهوة. مزيان. اذا لي طاس دو كافي سيبي لاكسيون. راه ماشي لي طاس دو كافي اللي كيجيبوا لنا لا سيرفوز، لي طاس دو كافي كيجيبوا لنا النادلة. لا، لي طاس دو كافي سيبي لاكسيون كيتحملوا اولا كدير عليهم ديك لاكسيون ديال ابورتي. اذا لو سوجي سيبي لاكسيون. ملي كيكون عندنا لو سوجي سيبي لاكسيون عندنا هنا لا فراز على فوا باسيف. الا كانت لا فراز على فوا باسيف كنديرو هاد الرمز، هاد السامبول ديال ترو صحيح كنديرو بالخضر على شكل في. اذا نبداو السؤال الاول اولا المثال الاول. La méthode a été expliquée dans le manuel. La méthode الطريقة شرحت في المقرر الدراسي. لو مانييل أو الدليل، كنقول الكتاب اللي كنقراو فيه في المدرسة هذاك هو لو مانييل. إذا فين هو لو فيرب برينسيبال؟ هو a été expliqué، هو هذا. إذا شكون اللي كيشرح؟ واش لا ميثود هي اللي كتشرح؟ لا، لا ميثود كتشرح.
إذا هذا هو لو سوجي في لاكسيون أو سيبي لاكسيون. عندنا هنا لو سوجي سيبي لاكسيون، ماشي الطريقة هي اللي كتشرح لينا، ولكن شي واحد هو اللي كيشرح لنا الطريقة، كيشرح الطريقة. إذا هاد الواحد هو اللي كيشرح الطريقة. إذا عندنا لو سوجي ماشي هو اللي كيدير لاكسيون، ماشي الطريقة اللي كتشرح لنا داكشي. الطريقة كتشرح، يعني شي واحد اللي كيشرح لنا الطريقة. إذا لو سوجي سيبي لاكسيون، ماشي هو اللي كيدير لاكسيون، ولكن كدار عليه. إذا الشرح كينطبق على الطريقة. مزيان. إذا إلا كان عندنا لو سوجي سيبي لاكسيون، عندنا هنا لا فراز على فوا باسيف، كيديرو ديك العلامة بالخضر. هاد الدرس ديال لا فوا اكتيف لا فوا باسيف كنا ديجا شرحنا وتعمقنا فيه مزيان. اللي بغا يتفرج في الطريقة ديال الشرح غادي تلقاو رابط الفيديو في خانة الوصف أسفل الفيديو. إذا ندوزو ليكزومبل الثاني. لو بير est ravi des résultats de ses enfants. الأب مسرور لنتائج أبنائه. مزيان. إذا فين هو لو فيرب برينسيبال؟ هو هذا est ravi. مزيان. شكون اللي مسرور؟ هو لو بير. لو بير عندنا هنا لا فونكسيون سوجي. إذا السوجي في لاكسيون أو سيبي لاكسيون. عندنا هنا في هاد ليكزومبل لو سوجي في لاكسيون. إذا لو سوجي هو اللي كيدير هاد لاكسيون. إذا إلا كان عندنا لو سوجي في لاكسيون كتكون عندنا لا فراز على فوا اكتيف. غنديرو كخوا اون روج. ندوزو ليكزومبل سويفون. هنا خاص تكون 3 ماشي 4، المهم ماشي مشكل. لو بروفيسور سورا انفورمي دو لا ريزون دو لور ابسونس. المعلم سيتم إخباره لسبب غيابهم. لو فيرب برينسيبال هو هذا سورا انفورمي. مزيان. شكون اللي كيخبر، شكون اللي كيدير هاد لاكسيون ديال سورا انفورمي؟ واش هو لو بروفيسور؟ لا، لو بروفيسور ماشي هو اللي كيخبر، ولكن كيخبروه، كيخبرو شي واحد اخر كيجي وكيخبر الاستاذ. مزيان. لو سوجي واش هو اللي كيدير لاكسيون؟ لا، كيتحمل لاكسيون. اذا سيبي لاكسيون، لو بروفيسور سيبي لاكسيون. اذا الا كان لو سوجي سيبي لاكسيون كتكون عندنا لا فراز على فوا باسيف. اذا ماشي لو بروفيسور في لاكسيون، لو بروفيسور سيبي لاكسيون. سورا انفورمي يعني سيخبر الأستاذ لسبب غيابهم. المهم شي واحد غادي يجي ويخبر الأستاذ على السبب ديال الغياب ديال التلاميذ. إذا عندنا هنا لا فراز على فوا باسيف، غادي نديرو سامبول اونفير. درو phrase suivante. Ces enfants sont valorisés par leur grand frère. الأطفال سيتم تقديرهم من طرف أو من قبل شقيقهم الأكبر. إذا شكون اللي كيدير هاد لاكسيون ديال لا فالوريزاسيون؟ إذا واش لي زونفون هما اللي كيديرو هاد لاكسيون أو لا لي غون فخير؟ عندنا هنا في هاد ليكزومبل لي غون فخير هما اللي كيديرو هاد لاكسيون ديال فالوريزاسيون. فالوريزاسيون هي التقدير، كتعطي لشي واحد شي حاجة زوينة، شي قيمة زوينة. فالوريزي يعني كتقدرو وكتعطيه شي مرتبة زوينة. إذا شكون اللي كيدير هاد لاكسيون ديال الفالوريزاسيون؟ لي غون فخير. لي غون فخير هما اللي كيديرو هاد لاكسيون. إذا هاد لي زونفون هادو كيستحملو أو اللي كدار عليهم هاد لا فالوريزاسيون. إذا ماشي هما اللي كيديرو ولكن كدار عليهم. لو سوجي سيبي لاكسيون. كونط اون ا لو سوجي سيبي لاكسيون اون ا لا فراز ا لا فوا باسيف، يعني ملي كيكون لو سوجي كدار عليه لاكسيون كتكون عندنا لا فراز ا لا فوا باسيف. الوغ غنديرو سامبول اونفير. دوزو ليكزومبل سويفون. هنا لا مينيستر هنا راه هنا خاص تكون ماشي لا. لو مينيستر دو ليدوكاسيون، وزير التربية. لا عفوا، قصدو فام وزيرة. هنا في المغرب عندنا حنا وزير مذكر راجل، داكشي علاش لا مينيستر وزير التربية والتعليم. هنا في المغرب كاين وزير ماشي وزيرة. المهم ما عليناش. لا مينيستر دو ليدوكاسيون est arrivée
اون غوطار. وزيرة التربية والتعليم وصلت متأخرة. مزيان. لو فيرب برينسيبال هو هذا arriver est arrivé. شكون اللي كيدير هاد arriver؟ شكون اللي كيدير هاد لاكسيون ديال الروطار؟ شكون اللي كيوصل متأخر؟ شكون اللي كيوصل؟ هي لا مينيستر دو ليدوكاسيون. اذا هنا لا مينيستر دو ليدوكاسيون وزيرة التربية والتعليم لا فونكسيون سوجي. لا مينيستر دو ليدوكاسيون فونكسيون سوجي في لاكسيون او سيبي لاكسيون في لاكسيون. الا كان عندنا لو سوجي في لاكسيون كتكون عندنا لا فراز ا لا فوا اكتيف. لا مينيستر هي لو سوجي، هي اللي وصلت متأخرة. مزيان. الا كانت لا فوا اكتيف كنديرو كخوا اون روج. ندوزو ليكزامبل سويفون. Le recteur de l'université est élu pour un mandat de 5 ans. Le recteur de l'université هو رئيس الجامعة. رئيس الجامعة ينتخب لرئاسة الجامعة لمدة 5 سنوات. مزيان. ينتخب رئيس الجامعة للرئاسة 5 سنوات لمدة 5 سنوات. مزيان. شكون اللي كيصوت على هاد رئيس الجامعة؟ وحدين اخرين. مزيان. اذا واش هاد رئيس الجامعة هو اللي كيصوت على راسو؟ لا. هو اللي كينتخب راسو نيت باش يطلع؟ لا. اذا وحدين اخرين هما اللي كيصوتوا. اذا هاد لو فيرب ايتيلو ماشي هاد لو سيجي هو اللي كيديرو، ولكن شي واحد اخر. مزيان. اذا هاد لو سيجي راه سيبي لاكسيون كدار عليه، يعني كينتخبوا ولا كيصوتوا على هاد رئيس الجامعة. الا كان عندنا لو سيجي سيبي لاكسيون كتكون عندنا لا فراز لا فوا باسيف، كنديرو سامبول اونفير. دوزو ليكزامبل سويفون. Le gagnant du concours sera choisi par les membres du comité. Le gagnant يعني اللي ربح في هاد المباراة غادي تختار من طرف لي ممبر دو كوميتي، لجنة أعضاء اللجنة. مزيان. شكون اللي كيدير هاد لاكسيون ديال شوازيغ؟ واش لو غانيو دو كونكور واش اللي ربح في المباراة هو اللي كيختار راسو براسو؟ لا. أعضاء اللجنة هما اللي كيديرو هاد لاكسيون ديال الاختيار. مزيان. إذا لو غانيو دو كونكور في لاكسيون او سيبي لاكسيون. عندنا في هاد ليكزامبل لو غانيو دو كونكور سيبي لاكسيون. إذا لو سوجي سيبي لاكسيون. ملي كيكون عندنا لو سوجي سيبي لاكسيون كتكون عندنا لا فراز ا لا فوا باسيف. الوغ غنديرو سامبل اونفير. L'exemple suivant. Les touristes seraient arrêtés à l'arrêt d'autobus. Les touristes هما السياح غادي يتوقفوا في نهاية الباص، في محطة وقوف الباص. مزيان. هاد لي توريست سوري اريتي يعني السياح غادي يتوقفوا، ماشي غادي يوقفهم شي واحد، ولكن هنا قصدو بها بلي راه هما غادي يتوقفوا راسهم. اذا شكون اللي كيدير هاد لاكسيون ديال لاغي؟ هما لي توريست هما اللي غادي يحبسوا يتوقفوا ينزلوا. مزيان. اذا لي توريست في لاكسيون سيبي لاكسيون. في هاد ليكزامبل لي توريست لو سوجي في لاكسيون. ملي كيكون عندنا لو سوجي في لاكسيون كتكون عندنا لا فراز على فوا اكتيف. الوغ غادي نديرو كخوا اون روج. L'exemple suivant. Deux œuvres de Michel Tremblay ont été jouées dans plusieurs langues. Le sujet final هو deux œuvres de Michel Tremblay. Le verbe ont été joués يعني هاد جوج روايات تلعبوا بعدة لغات. مزيان. لو فيرب برينسيبال هو ont été joués. شكون كيلعبها؟ ما عرفناش شكون، ولكن كيتلعبوا في شي مسرح ولا شي حاجة مسرحية. ولكن شكون اللي كيلعب هاد لي زوفر؟ شي وحدين اخرين ما عرفناهمش. اذا شنو كيلعبوا هاد الروايات، يعني هاد الروايات فيهم قصص. دو زوفر دو ميشيل ترومبلي. اذا دو زوفر دو ميشيل ترومبلي ا لا فونكسيون سوجي. اذا هذا هو لو سوجي. لو سوجي في لاكسيون او سوبي لاكسيون. عندنا ماشي لو سوجي هو اللي كيدير هاد لاكسيون، ولكن كدار عليهم، يعني هاد الروايات كيتلعبوا، يعني شكون اللي كيلعبهم ما عرفتش. اذا لو سوجي سوبي لاكسيون كيتحملوا اولا كدار عليهم هاد لاكسيون.
ديال جوي. إذا ملي كيكون عندنا لو سوجي كونط اون لو سوجي سيب لاكسيون اون اورا كيكون عندنا غادي يكون عندنا فراز على فوا باسيف. إذا غادي نديرو سامبول اون فيغ. إذا حتى لهنا كنكون سالينا التمرين الأول. ندوزو للتمرين الثاني. écrivez ces phrases à la forme passive. غنكتبو هاد الجمل في المبني للمجهول لا فورم باسيف. عندنا هاد لي فراز في لا فورم اكتيف غنحولوهم لا فورم باسيف. مزيان. اذا ليكزامبل الاول لو كونسييرج فيرم لي غري ا 5 اور. لو كونسييرج هو البواب، هو الحارس مثلا، هو اللي كيكون حارس على شي عمارة ولا شي بلاصة كبيرة، هو البواب. لو كونسييرج فيرم لي غري كيسد يغلق البواب يغلق البواب البوابات أو لا الشباك في الساعة الخامسة. مزيان. إذا لو فيرب فين هو هذا. لو سيجي فين هو هذا لو كونسييرج. لو سيجي قلنا كيرجع كومبليمون داجون. فيرم كوا فيرم لي غري عندنا هو كومبليمون دوبجي ديريكت. كومبليمون دوبجي ديريكت كيرجع هو لو سيجي. فيرم كنديرو في لا فوا باسيف اوكسيلير اتر بليس بارتيسيب باسي. اوكسيلير اتر في نفس لو طون. عندنا هنا بريزون دو لانديكاتيف غادي نديرو اوكسيلير اتر في بريزون دو لانديكاتيف بليس بارتيسيب باسي فيرمي. ا 5 اور كومبليمون سيركونستانسيال دو طون هذا كيبقى هو الاخر. اذا الاولى اللي غادي نديرو هي لي غري غتكون هي السوجي. لي غري سون فيرمي. عندنا سون فيرمي auxiliaire être plus participe passé sont fermés بحال ما هكدا. هادي هي لا ريبونس. لو كونسييرج كيرجع هو السوجي. فيرم كيرجع auxiliaire être au présent de l'indicatif plus participe passé لحقاش لا غريف فيمينان لحقاش عندنا بلوريال. باغ لو كونسييرج كومبليمون داجون كان عندنا هو لو سوجي كيرجع كومبليمون داجون. كومبليمون سيركونستانسيال دو طون كيبقى هو الاخر. لي غري سون فيرمي باغ لو كونسييرج ا 5 اور. ليكزامبل الثاني لي سبيكتاتور envahissaient la pelouse du terrain de foot. اقتحم المتفرجون أو الجمهور لا بلوز هو العشب. اقتحموا العشب. اقتحموا عشب ملعب كرة القدم، ملعب الكرة. لا بلوز هو داك الرباع ديال التيران، يعني بقاو يقصدوا بها بلي راه الجمهور دخل التيران. مزيان. عندنا لو سوجي هو هذا يرجع كومبليمون داجون. لو فيرب في لامبارفي بليس كومبليمون دوبجي ديريكت هو اللي غادي يرجع السوجي. لا بلوز دي تيغار دو فوت هذا هو السوجي. auxiliaire être في لامبارفي لحقاش عندنا لو فيرب برينسيبال او لو فيرب اكتيف في لامبارفي بليس بارتيسيب باسي زدنا لي لحقاش عندنا لا بلوز فيمينان. باغ لي سبيكتاتور كومبليمون داجون. لي سبيكتاتور كانت عندنا سوجي رجعت كومبليمون داجون. مزيان. اذا دوزون troisième exemple. Les élèves compléteront le questionnaire. سيتم الطلاب الاستبيان. الكويستيونير هو الاستبيان كي سي ام كيسيونير. مزيان. اذا هذا هو كومبليمون دوبجي ديريكت كيرجع السوجي كيرجع كومبليمون داجون. لو فيرب auxiliaire être futur simple plus participe passé. اذا اترجع le questionnaire sera complété par les élèves. كومبليمون داجون كيرجع هو كومبليمون دوبجي ديريكت كيرجع هو لو سوجي كيرجع هو كومبليمون داجون سوغا كومبليتي. عندنا هنا مصرف لو فيتور سامبل. لوكسيلير يتصرف في لو فيتور سامبل بليس لو بارتيسيب باسي. مزيان. الكيستيونير الاستبيان سيملأ من طرف التلاميذ. La couturière créa de nouveaux modèles pour la collection. La couturière هي السوجي، هي الخياطة. créa
يعني صوبت أو أنشأت دو نوفو موديل نماذج جديدة بور لا كوليكسيون من أجل المجموعة. إذا لو سوجي عندنا فين هو؟ هي لا كوتوريير. ترجع هي كومبليمون داجون كريا في باسي سامبل. نديرو لوكسيليير اتر في لو باسي سامبل بليس بارتيسيب باسي زدنا اس لحقاش عندنا هنا بلوريال. نوفو موديل عندنا بلوريال بور لا كوليكسيون هادي غنخليوها كيما هي بار لا كوتوريير بليس كومبليمون داجون كومبليمون داجون كان عندنا هو السوجي رجع كومبليمون داجون. اذا كان التمرين واضح مزيان. on a organisé un défilé pour carnaval. قمنا بتنظيم عرض للكرنفال. on a يعني نظمنا عرض للكرنفال. ملي كيكون عندنا اون ما كنديروش كومبليمون داجون. اون ما كنكونوش عارفين شكون هو لو سوجي. اون انديفيني ما كنديروش كومبليمون داجون نهائيا. اذا لو فيرب نخليوه كيما هو كومبليمون دوبجي ديريكت كنردوه هو لو سوجي. ان défilé a été organisé. عندنا هنا في باسي كومبوزي كنديرو لوكسيليير في باسي كومبوزي بليس لو بارتيسيب باسي بور كارنافال هو المهرجان. درناه خلينا كيما هو. اذا كنظن واضح. ندوزو ليكزامبل سويفون. on avait acheté les billets à l'avance. كنا قد اشترينا تذاكر مقدما يعني شريناهم بكري مسبقا. اذا عندنا on a acheté quoi le billet. le billet كاش عندنا هي كومبليمون دوبجي ديريكت كردوها السوجي. acheter هو لو فيرب هنا بليس كو بارفي افي لوكسيليير في لامبارفي بليس بارتيسيب باسي هو بليس كو بارفي. اذا كنديرو لوكسيليير اتر في لو بليس كو بارفي افي ايتي acheté بليس بارتيسيب باسي بليس à l'avance كنخليوها كيما هي. ما عندناش هنا لو سوجي عندنا اون. اذا ما كنديروش كومبليمون داجون نهائيا. اذا ندوزو ليكزامبل سويفون. l'orage nous a surpris. l'orage هي العاصفة. فاجأتنا العاصفة. إذن نديرو nous avons été surpris par l'orage. l'orage هو السوجي كيرجع هو كومبليمون داجون. هذا هو أنا غير سبقناه. هذا هو كومبليمون دوبجي ديريكت. l'orage a surpris non. هذا هو كومبليمون دوبجي ديريكت كيرجع هو لو سوجي. non nous avons été surpris par l'orage. إذن هذا هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. برونون كومبليمون دوبجي ديريكت سبقنا على لو فيرب. ولكن هذا راه هو كومبليمون راه من موراه في الأصل. ولكن لحقاش كان برونون رديناه قبل. البرونون كيكون قبل لو فيرب. إذا هذا هو كومبليمون دوبجي ديريكت كردو هو لو سوجي. nous avons été surpris كنا تخلعنا من العاصفة. إذا l'exemple suivant. les supporters attendront les joueurs à la sortie du stade. les supporters هما الجماهير يعني المشجعين. attendront الجماهير ستنتظر اللاعبين عند خروجهم من الملعب. إذا les supporters هو السوجي غادي يرجع. هو كومبليمون داجون. لو فيرب attendront كي attendront les joueurs. ارجع هو كومبليمون هو لو سوجي. هذا كومبليمون داجون هذا هو لو سوجي. la réponse à ce que les joueurs seront attendus à la sortie du stade par les supporters. هذا هو كومبليمون داجون رجع. لو سوجي كومبليمون دوبجي ديريكت رجع هو لو سوجي. le verbe مصرف le futur simple alors l'auxiliaire être غادي يكون conjugué au futur simple plus le participe passé à la sortie complément circonstanciel de lieu كيبقى كيما هو.
ممكن نخليوه هو الكر، نقولو لي joueurs seront attendus par les supporters à la sortie du stade، يعني سي با كاف نديروه هنا ولا نديروه هي للكرا ماشي مشكل. المهم المعنى واضح. ندوزو ليكزامبل سويفون. Les enfants ont admiré les vitrines de Noël. Les enfants الأطفال أعجبوا les vitrines هما النوافذ، كنقصدو بها النوافذ. نويل هو عيد الميلاد، عيد رأس السنة. إذن on admirait quoi les vitrines de Noël. هذا هو complément d'objet direct كيرجع هو لو سوجي. Verbe conjugué passé composé. L'auxiliaire conjugué passé composé plus le participe passé admiré par les enfants. complément d'agent. هذا كان عندنا هو لو سوجي كيرجع complément d'agent. إذن المعنى واضح. إذا ندوزو l'exemple suivant. On a barré la route à cause de la neige. كان الطريق مسدودا بسبب الثلوج، يعني الطريق تحبسات بسبب الثلوج، بسبب الثلج. إذا عندنا لو سوجي انونيم اون. إذا إلا كان السوجي هو اون ما كنديروش كومبليمون داجون. هنا مصرف في لو باسي كومبوزي كنديرو لو فيرب l'auxiliaire passé composé plus le participe passé. On a barré quoi la route. La route quand c'est complément d'objet direct كترجع هي لو سوجي. La route a été barrée à cause de la neige. إذا فحال هكدا de la neige كنخليوها هي الأخرى. إذا سالا هنا كيكون سالا داك التمرين. ندوزو للتمرين الموالي. التمرين الثالث. écrivez ces phrases à la forme active en utilisant en. يعني غادي نكتبو هاد لا فراز في لي فورم اكتيف باستعمال اون، يعني غادي نستعملو اون. باغ اكزومبل ميشيل لي فاكونس سون اتوندي افيك امباسيونس. العطل تنتظر بفارغ الصبر. اذا ما عندناش كومبليمون داجون، داكشي علاش ما نقدروش نديرو لو سوجي. الا ما كانش عندنا كومبليمون داجون كنديرو اون. مزيان. هادشي اون اتون لي فاكونس افيك امباسيونس. ما كيكونش عندنا، الا ما كانش عندنا كومبليمون داجون كنديرو اون. يعني في هاد لي زيكزامبل كاملين ما غاديش يكون عندنا كومبليمون داجون. بالنسبه لو فيرب كيكون عندنا هنا لوكسيلير اتر مصرف le présent de l'indicatif. Alors le verbe attendre نديرو في le présent de l'indicatif on attend. هاي فحال ما هكدا. sujet في la voix passive كيرجع هو complément d'objet direct في la phrase active avec impatience كنخليوها هي الاخرى. إذا نرجعو هنا les invitations seront envoyées. ما عندناش complément d'agent غادي نخليوهم on كيما هي. عندنا seront l'auxiliaire être مصرف الفيتشر سامبل. alors envoyer غادي نديروها فيتشر سامبل. on verra les invitations. كانت عندنا لو سوجي ترجع هي complément d'agent غادي ندير لها on verra les invitations. ما عندناش complément d'agent كنديرو on. عندنا seront l'auxiliaire être فيتشر سامبل كنديرو envoyer فيتشر سامبل on verra les invitations. كانت عندنا complément، كانت عندنا سوجي كنردو complément d'objet direct. مزيان. سيتم إرسال الدعوات. ياتي لو كاطون سوغا ديكوري. سيتم تزيين الكعكة. لو كاطون هي الكعكة. ما عندناش كومبليمون داجون نديرو اون. هنا عندنا فيتشر سامبل غادي نديرو لو فيرب ديكوري فيتشر سامبل اون ديكورغا لو كاطون اولا اون ديكورغا لو كاطون. نوض فحال اون ديكورغا اولا اون ديكورغا لو كاطون. إذا ما عندناش كومبليمون داجون غادي نديرو اون. لو سوجي كيرجع هو كومبليمون دوبجي ديريكت. لو فيرب لوكسيلير مصرف فيتشر سامبل كنديرو لو فيرب فيتشر سامبل décorer feature simple. Troisième exemple, les courses seront faites dans les magasins. إذن les courses كترجع هي complément d'objet كترجع هي complément d'objet direct. le verbe être conjugué feature simple. alors faire غادي نديرو feature simple.
الوغ فيه غندير فيتشر سامبل بليس كومبليمون دوبجي ديريكت. هذا كيبقى هو الاخر كومبليمون سيركونسانسييل دو ليو بحال ماكدا. إذا ندوزو ليكزامبل سويفون. لي ديكوراسيون سوغي انستالي. لي ديكوراسيون عندنا هنا هو لو سي جي ار جا كومبليمون دوبجي ديريكت سوغي انستالي. هاد لو فيرب غادي نصرفوه في كونديسيونيل بريزون. انستالي في كونديسيونيل بريزون لحقاش عندنا لوكسيلير اتر في كونديسيونيل بريزون. ونا انستالغي لي ديكوراسيون. إذا ندوزو ليكزامبل سويفون. 5 لو بيبي ايتي كوشي. لو بيبي عندنا هنا هو لو سي جي ار جا كومبليمون دوبجي ديريكت. لوكسيلير اتر فلان بارفي. الوغ كوشي غادي يكون فلان بارفي. لو فيرب اون كوشي لو بيبي. لو فيرب هو لامبارفي. كومبليمون دوبجي ديريكت كان عندنا هو لو سي جي رجع كومبليمون دوبجي ديريكت. إذا ندوزو ليكزامبل سويفون. نوتر جاردان ايتي نيتوايي. إذا عندنا السوجي هو نوتر جاردان كيرجع هذا هو كومبليمون دوبجي ديريكت كنديرو اون ايتي عندنا لامبارفي اون نيتوايي. هاد نيتوايي كيرجع لامبارفي لحقاش عندنا لوكسيلير في لامبارفي. اون نيتوايي لو جاردان اولا نوتر جاردان. هنا اون نيتوايي لو جاردان اولا نوتر جاردان فحال. ليكزامبل 7 عندنا لو سي جي هي لا ميزون كترجع كومبليمون دوبجي ديريكت a été repeinte. يعني لا ميزون a été repeinte. المنزل تعاود تصبغ مرة أخرى. été. إذا كيكون فحال مكتوب كنديرو اون a repeint. عندنا هنا باسي كومبوزي كنديرو لو فيرب repeint a repeint في باسي كومبوزي. لا ميزون كانت عندنا هي لو سوجي رجعت كومبليمون دوبجي ديريكت. إذا ندوزو ل8 لي ديتاي دو لا سواغي. هادي راه كاملة السوجي ايتي لامبارفي اوكسيلير في لامبارفي. الوغ بلانيفي غادي نديروها في لامبارفي. اون بلانيفي لي ديتاي دو لا سواغي. إذا كانت عندنا لوكسيلير اتر في لامبارفي. الوغ بلانيفي غادي نديروها في لامبارفي. اون بلانيفي لي ديتاي دو لا سواغي. ليكزامبل سويفون. لي بوتي هما القراي دو فان هما قنينات الخمر. لو فان هو الخمر. ايتي اوفيرت. ايتي عندنا لوكسيلير اتر في لامبارفي. الوغ لو فيرب اوفغير كنديرو في لامبارفي. اون اوفري لي بوتي دو فان. لي بوتي قنينات الخمر. هنا عندنا هذا هو كامل هو لو سوجي كنردوه كومبليمون دوبجي ديريكت. ديزيام اكزامبل. عندنا لو سوجي كنردو كومبليمون داجون سوغي في لامبارفي. الوغ سوفلي غادي نديروها في لامبارفي. اون سوفلي لي بالون. اون سوفلي عفوا هنا كوندي عييت. عندنا كونديسيونال بريزون غادي نديرو سوفلي في كونديسيونال بريزون. نسوفلي غير. إذا ندوزو l'exercice 4. Écrivez ces phrases à la forme passive. إذا on engage un nouvel enseignant. إلا كان عندنا اون راه مكنديروش كومبليمون داجون. مزيان. إلا كان عندنا اون مكنديروش كومبليمون داجون. هادشي ديجا شرحناه في الدرس. اللي بغا يزيد يتعمق في الدرس ديال لا فوا اكتيف لا فوا باسيف غادي تلقاو رابط الشرح في قناة الوصف في اسفل الفيديو. اون لونغاج عندنا هنا فيتشر سامبل. عندنا بريزون دو لانديكاتيف. الوغ غادي نديرو لو فيرب اتر في بريزون دو لانديكاتيف. كومبليمون دوبجي ديريكت كيرجع هو لو سوجي. ان نوفيل اونسينيون كان عندنا هو كومبليمون دوبجي ديريكت كيرجع هو لو سوجي. إذا ليكزامبل الأول on prend un rendez-vous chez le dentiste. إذا هذا هو لو سوجي هو اون
ما كنديروش complément d'agent. Le verbe prendre fait présent de l'indicatif. كنديرو le verbe être présent de l'indicatif. هذا هو on prend quoi? Un rendez-vous. Un rendez-vous هو complément d'objet direct. Complément d'objet direct كيرجع هو le sujet. C'est le dentiste. Complément circonstanciel de lieu كيبقى كيما هو الاخر. Un rendez-vous est pris. عندنا هنا l'auxiliaire être présent de l'indicatif لحقاش verbe actif présent de l'indicatif. مزيان. إذا ندوزو l'exemple الثاني. On discutera un sujet d'actualité. On عندنا sujet on مكنديروش complément d'agent نهائيا. عندنا futur simple كنديرو l'auxiliaire futur simple. Un sujet d'actualité complément d'objet direct كنديرو هو le sujet. Un sujet d'actualité sera discuté. إذا ندوزو l'exemple suivant. On a pétri la pâte. On ما كنديروش complément d'agent نهائيا. A pétri هنا عندنا passé composé كنديرو l'auxiliaire passé composé. La pâte a été pétrie. بليس منساوش ديال féminin. la pâte عندنا féminin كنزيدو ديال féminin. Sur l'exemple suivant, on a prévenu les membres du comité. On ما كنديروش complément d'agent. prévenu عندنا passé composé كنديرو l'auxiliaire être passé composé plus le participe passé. Les membres du comité كتعندنا complément d'objet direct كترجع عندنا هي le sujet. L'exemple suivant. On prépara un repas végétarien. عندنا هنا on هو le sujet ما كنديروش complément d'agent. عندنا هنا futur simple كنديرو le verbe être futur simple plus le participe passé de préparer. Un repas كانت عندنا هي complément d'objet direct كترجع complément كترجع عندنا sujet. On servirait du champagne. إذا on ما كنديروش complément d'agent. عندنا هنا l'imparfait كنديرو le verbe être في l'imparfait plus le participe passé. du champagne كتعندنا هي complément d'objet direct كترجع sujet. هنا عندنا on a choisi passé composé كنديرو l'auxiliaire être passé composé. une voiture française كتعندنا complément d'objet direct كترجع sujet. عندنا on هو le sujet ما كنديروش كاع complément d'agent. On suivra les directives. Les directives كتعندنا هي complément d'objet direct كترجع هي le sujet. suivra كتعندنا futur simple كنديرو l'auxiliaire être futur simple plus le participe passé. participe passé زدنا s لحقاش عندنا هنا pluriel الجمع. So on utilise de plus en plus l'ordinateur. l'ordinateur كانت عندنا هو complément d'objet direct. رجعت عندنا هي le sujet et de plus en plus utilisé. هذا غير درنا plus en plus غير درناه الوسط. اما ما عنده حتى شي دور. فهمتيني؟ ما عنده حتى شي دور كبير. اذا utilise fait présent de l'indicatif ها هو l'auxiliaire être présent de l'indicatif. utiliser participe passé ها هو de plus en plus غير زدناه درناه الوسط. يعني ما توخكمش هاد de plus en plus. إذا ندوزو العشرة. on modifierait les dates du colloque. les dates du colloque seraient modifiées. عندنا complément d'objet direct ردينا هو le sujet les dates du colloque. le verbe conjugué au conditionnel présent. Alors l'auxiliaire être sera conjugué au présent de
au présent du conditionnel au conditionnel du présent plus le participe passé. On ajoute S, on ajoute ES, E du féminin parce que la tâche est féminin. On ajoute S parce qu'on a les tâches au pluriel. On passe à l'exercice suivant, le dernier exercice. 5. Écrivez ces phrases à la forme passive. On doit écrire ces phrases à la forme passive. On passe au premier exemple. On aurait fermé la banque pour rénovation. On a ici on. Alors, à la forme passive, on ne doit pas faire le complément d'agent parce qu'on a on. Aurait fermé. Aurait fermé. Conditionnel passé. Le verbe fermer est conjugué au conditionnel passé. Alors, le verbe être sera conjugué au conditionnel passé. Aurait été fermé plus le participe passé. On ajoute E parce qu'on a la banque féminin. La banque féminin, on doit ajouter E pour rénovation. La banque aurait été fermée pour rénovation. L'exemple suivant, le jardinier cueille ses fleurs. Le jardinier, on a ici, à la forme active, le jardinier est sujet. À la forme passive, le jardinier sera comme complément d'agent par le jardinier. Ses fleurs étaient complément d'objet direct. En forme passive, ces fleurs seraient le sujet. Ces fleurs seraient le sujet. Ces fleurs seraient le sujet. Cueille, ce verbe est conjugué au présent de l'indicatif. Alors, à la forme passive, le verbe être est conjugué à la forme de présent de l'indicatif. Ces fleurs sont cueillies par le jardinier. L'exemple suivant, on doit laver ce vêtement à la main. On doit laver. Maintenant, le sujet on, qui complément d'agent. On doit quoi? On doit laver la main. On doit laver quoi? Ce vêtement, complément d'objet direct. Complément, sujet. Laver, doit laver. Doit être lavé. Laver, عندنا في l'infinitif. Alors qu'on dit être في l'infinitif شيء. Doit être lavé. Plus le participe passé. عندنا laver في l'infinitif. Qu'on dit l'auxiliaire être في l'infinitif. Ce vêtement doit être lavé à la main. À la main كنديرو هي الأخرى كيما هي. Un roi dirige cette société. عندنا un roi هو السوجي كيرجع complément d'agent par un roi. dirige quoi? Cette société. Cette société هي complément d'objet direct كترجع هي le sujet. مزيان. إذن dirige présent de l'indicatif كيرجع l'auxiliaire être في l'indicatif. Présent de l'indicatif et dirigé plus E ديال l'accord des participes passés parce qu'on a ici cette société est féminin. Alors on doit ajouter E. On passe à l'exemple suivant. Lors du carnaval d'hiver, on élit une reine. Maintenant, faites l'exemple. On élit quoi? Une reine. هذا هو le verbe principal élit. Une reine كانت عندنا هي complément circonstanciel complément d'objet direct كترجع هي le sujet. Une reine est élue lors du carnaval. يعني هذه on élit une reine lors du carnaval. هذه غير كنخليوها كما هي هي الأخرى. عندنا complément d'objet direct هي une reine كترجع لي sujet. إلي présent de l'indicatif كنديرو l'auxiliaire être présent de l'indicatif plus le participe passé l'accord كنزيدو E لحقاش عندنا une reine féminin. lors du carnaval كنخليوها هي الأخرى. L'exemple suivant. Votre projet pourra être présenté. Vous pourrez présenter votre projet. Présenter عندنا في l'infinitif. être كنديروه في l'infinitif
plus le participe passé. Votre projet pourra être présenté. بحال ما هكذا. L'exemple suivant, on reçoit souvent des étudiants chinois. ما كنديروش عندنا ما كنديروش complément d'agent. Des étudiants chinois هي كانت complément d'objet direct كترجع هي les sujets sont عندنا reçoivent présent de l'indicatif كنديرو l'auxiliaire être présent de l'indicatif plus reçu plus le participe passé زدنا اس لحقاش عندنا des étudiants chinois pluriel souvent غير adverbe غير كنزيدوه هنا قبل بين l'auxiliaire و le participe passé. Ils doivent garder le silence. Garder عندنا في l'infinitif كنديرو être في l'infinitif. Complément circonstanciel complément d'objet direct كيرجع هو le sujet. Il كترجع ما كنديروش كاع. Le silence doit être gardé par u مثلا نقدروا نزيدو par u x هاد il ممكن نديروها par u ولكن بلاش حسن. On supprimera les primes au rendement. عندنا le verbe conjugué au futur simple alors l'auxiliaire غادي نديرو conjugué futur simple second plus le participe passé supprimé. عندنا les primes au rendement عندنا pluriel كنزيدو اس هنا. اذا حتى لهنا كيكون سهل التمرين. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان من خلال هاد 5 ديال التمارين اللي درنا. تقريبا درنا في كل تمرين 5 10 ديال لي زيكزامبل يعني فوا 5 تقريبا 50 نقولوا واحد 45 اكزامبل درنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا مزيان. الا كان عندكم اي تساؤل حطوه في التعليق وغادي نجاوب كلشي ان شاء الله. واحد موفق للجميع وشكرا. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.